السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده ان شاء الله هنمسح المطبخ الفظيع ده، مطبخ خشب. ازاي هننضفه ونلمعه بمكون واحد بس. شايفين شكله قبل التنظيف؟ عفوا، بصين شكله عامل ازاي قبل التنظيف. هنقولك ازاي يتنضف كده بعد التنظيف. بصي الشكل فرق جدا، الاتنين المنظرين من قبل وبعد. بص عامل ازاي ازاز المطبخ، عامل ازاي كله بمكون واحد فقط لا غير. شايفه الشفاط عامل ازاي؟ بس بيلمع الستانلس بتاعه، يعني نضف الستانلس، نضف الخشب، شال الدهون نهائيا من كل الحاجات دي. كل ده بالمكون ده، المكون العجيب ده. عشان نعرف المكون ده ايه الاول نصلي على الرسول ونسمي الله بسم الله الرحمن الرحيم، ونبدا على بركه الله الشغل ان شاء الله. بصي حطيته ببخاخه طبعا. بصي هترشي على المكان المراد تنظيفه وبسلكه وخرقه، مش اكتر من كده. انا شغاله بايد واحده معلش، عشان بعد بس اوريكم الموضوع ماشي ازاي. دي برضه الخشب بتاعه المطبخ. بصي المسحه بشيل الحاجات اللازقه فيه، كمان بتلميع مع بعض حاجه واحده. حاجه يعني حاجه جميله جدا. المكون ده حاجه جميله جدا. يعني انا جربت حاجات كتير في تنظيف دولاب المطبخ الخشب ده، جربت كذا حاجه حلوين كلهم كويسين وكل حاجه، بس بصراحه انا ما لقيتش احلى ولا احسن من المكون ده. هتمسحي بالليفه، وبعد كده هتمشي الفرقه بس تكون فرقه وطي، هتمشيها تلمي باقي الوساخه اللي فضلت من السلكه. بصي عامل ازاي تغسلي او تنضفي. نضف كل حاجه، خشب، المثلث، الرخامه، يعني كل حاجه. وحلاوته ان هو طارد كمان للحشرات. المكون ده ايه؟ المكون ده هو الجاز، بالجاز فقط لا غير. حبة جاز في بخاخة تبخي على المكان المراد تنظيفه وهتنضفي على طول بالجاز. هتنضفي وتجمعي الدنيا منها تنظيف ومنها تجميع. الجاز تحفة في الدهون، شلة الدهون هوا، يعني يشيل الدهون في غمضة عين كده، هو زي ما بيقولوا. ينظف ويطهر ومفيش حشرات، مفيش اي حاجة في اي حاجة. يعني بصي هنا الحتة بتاعت الرخامة دي برضه هينضفها ويخليها جميلة جدا ونضيفة جدا. رشة والسلكة تمشي عليها هتخلي الحاجة زي الفل، هتخلي حاجة جميلة جدا. بصي كل ده بمكون واحد بس اللي هو الجاز. الجاز قاهر دهون المطبخ في دولاب الخشب. جربت السترس، بس السترس شلي القصر بتاع الخشب. سترس جميل جدا في التنظيف وفي شيل الدهون، عظمة، انا بقللش منه حاجة فوق الخيال. بس ما ينفعش مع اللصر عشان بيشيل اللصر بتاع الخشب، فمش هينفع. وهو ده المكون. بصي على الخشب ماشي، على السيراميك ماشي، على الطوب الكهرباء ماشي، في كل حاجة. رصة ودعكة بسلسة، وبعد كده مسحة بحتة قماشة، وهيبقى الموضوع عندك زي الفل. بس انا بوريكي هنا هنا فوق على الكوب. معلش زي ما قلت انا يعني بصور بايد وبنضف بايد.
مكون واحد من عند بتاع المنظفات هتلاقيه، وهتلاقيه عند بتاع الليمونة برضو. هتجيبي نص لتر هيقعد عندك السنة كلها. بعد كده فرقة كده تمشي على نفس المكان اللي انت غسلتيه او اللي انت دعكتيه، هينضفلك ويخليك الدنيا فل. بس بصورلك بص اللي معانا عمل ازاي. ده بقى في كل حاجة، قلم ماشي يعني كله انجاز. ممكن يبقى ايدك ورجلك فعلا في المطبخ. كده انا تحت خلصت وفوق والبوتاجاز دهون البوتاجاز فوق الباب بتاع البوتاجاز والصفات. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير واشتراك في القناة. لو مش مشترك اشتركي اشتراكك وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. كده خلصنا الفيديو بتاعنا بمكون واحد بس. نضفت دولاب المطبخ وخليته شمعة. بص بيلمع ازاي، حاجة فوق الخيال. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في امان الله.